صارنا من الاجتماع. اجى متعنى منا ابتدي جاي مجمع عدنان الحداد تحديدا. يريد السيارة ترجع بحالة الوكالة، هذا شرط من الشروط مالته. قلنا له بالواجب بس تعال صل على محمد وتخلي جوه. اللهم صل على محمد. شوفوا شلون ملوز. وللعلم هاي تركيب. شفت حجي وعين؟ شفت حياتي. هذا مجمع عدنان الحداد اللي يسولفوا لك عليه. هذا مجمع عدنان الحداد اللي يسولفوا لك عليه بالكوت. اللي مرتبه وملوزه واحد على واحد. هسه منين تريد ابني لك بالجيبات؟ لا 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 لا، نكتفي بسيارة واحدة. نكتفي بهاي؟ طبعا.